انا already راسمة حواجبي وكل شيء. راح احط ال magic cream، راح استخدمه هو ك foundation. راح احط فوق concealer وانتهينا. يعني ما راح احط وايد ميك اب للامانة، لانه عندي مشاوير سريعة. لو تلاحظون بعد اني انا ما رطبت، هو منه وفيه حتى ترطيب وحماية من الشمس. روعة روعة، شغلت المخمة على حظي. شوفوا. شو حلاة لونه، اندمج على لون البشرة بشكل عجيب، وانسي انه هو يخطط بشرتك. شوفوا وش حالاته صار، مو مبين طبقة. تقدرين تحطين فوقه، قلت لكم حق البنات حطيه فوقه لون قريب من foundation ك فوقه عادي، او تحطين شو اسمه هذا ال powder يكون اغمج. تمام. عقب شو راح استخدم اليوم؟ انا وايد مستانسة اني انا راح اقول لكم عن concealer ات عهود بيوتي اليدد. بس دقيقة. عهود انا وايد احب ال line مال concealer اتها، فنزلت line جديد من ال concealer ات يصير قوامه اخف، فيه ترطيب وايد عالي، غير كذي هم ال cover وايد عالي، لكن ال cover يعطيك medium ل full cover عكس الاولي. يعني شفتوا هذا موجود بعد وراح ينزل، لكن هذا يصير full cover، اليدد يصيرون medium to full. هذا اللي حيل حلو فيهم. غير كذي الحلو ان هم بنات ال cover والملمس ماله حيل حلو. انا في درجتين جربتهم وايد حبيتهم، banana chic و milk foam. خل اوريكم هذه، شوفوا الفرشة، شوفوا التغطية هني، يعني هي ما شاء الله وايد ناجحة بال concealer ات، concealer اتها خيالية. شوفوا ال cover، أمس حطيتها على الموديل، بس أنا أحب هم أشرح لكم علي، sorry على رفيجتي طبعا أقول موديل. الدرجة الثانية banana chic، هذه شوي على صفار، هذه حق البنات اللي دايما يقلب معاها ال concealer، تطلع ولا غلطة ولا غلطة هذه، لأن ال tone مالها على صفار، مو على pink ولا على بيج، وايد تناسب هذه الدرجة الحنطية. فهمتوا؟ الحين راح أرد أحط شوي banana chic فوقها، حق اللي عندها هالات وما تبي تستخدم ال corrector. شوفوا شلون توزيعته، لحظة، صاير تحت العين طقة واحدة، نفس ما أنا قلت لكم بنات medium to full. شوفوا ايش حالاته. الحين راح أرد أزيد هني شوي، يعني هي أول طبقة هي ال medium، الحين قاعد آخذ طبقة ال full. لما تزيدين طبقة هذا انتي تتحكمين فيه، تتحكمين ايش كثر تبين ال cover مالك، اذا يكون full cover او medium cover حق الدوام مثلا. okay، هذيل هم بنات من عهود. هني بحط شوي هني، ترى وايد ثابتين، ما يخططون ما يدهنون، قوامهم مو جاف، لا قوامهم مو جاف، لكن بنفس الوقت قاعد يصير blend سريع. يعني ما تحطين ال concealer اللي تحتاجين ان انتي تنطرينه ينشف، فهمتوا؟ حيل حلو ال cover ماله. Okay، انا بالنسبة لي ال top درجات Banana Chic و Milk Foam، وفي درجة وايد حلوة نزلتها corrector فاتح، هذا حق البيض، حق إذا عندك آثار، عندك هالات وايد دسمة، من نفس القوام ونفس الملمس. هذا يبي ال tutorial بصراحة على أحد في وايد هالات عشان صدق تشوفون ايش كثر هو يغطي. حتى سويت لكم teasing حق ال teasing، صح؟ تجربة. لا، الدرجات شو اسمها؟ اي، سوينا صورة. سوينا صور، حطيت لكم فيها الدرجات، وراح اضبط لكم خلطات منه لانه وايد عجبني. اقول لكم بضبط لكم منه خلطات، يعني اعطيكم درجات، اقول لكم هذه درجة مع هذه درجة حق هالبشرة، بس حطوني بالكثير ل لا يومين. هو تقريبا راح ينزل هذا ال concealer تاريخ 18 إن شاء الله، راح ينزل على موقع عهود، وعندها توصيل حق كل العالم. شكل أكثر، أنا أحب أنور هني عدل. Okay، الحين على كل وجهي بحط برونز. شكل يعني هذا، تعرفون الميك اب اللي اسرع شيء. ودي اطلع قبل الزحمة بس تأخرت، كان عندي شغل قاعد اخلصه قبل الفطور، ما احس الوقت معاي بصراحة. هاليومين الوقت بسرعة قاعد يطير. أنا لازم أكون دايما بالبيت الساعة 11:30 بالكثير. الحين راح أخذ هذا ال palette من Affect، وايد أحبه، لون واحد على كل العين بشكل عشوائي. شوفوا على كل العين. بشكل عشوائي. كأني قاعد أحط لون واحد. ثقلته أكثر من ورا عشان يعطيني وضعية إنه هو كأنه متدرج. تحت العين راح أحطه direct، ما راح أسوي تفخة، لا. الحين مسكرة يا بنات، هذه المسكرة حدي حابتها. Forever 52. اي تينن. تحت ما راح احط وايد، بحط شوي. بس التركيز اكثر فوق. اركب رموش بعد، لان بحط تعرفون رموش هي تاكل العين كلها مرة واحدة. شوفوا الحين بعد ما ركبت الرموش صراحة مو وايد عاجبيني، بس عادي كحل عيني. من داخل بهالشكل. حواجبي أحسهم نايمين، أتوقع من كثر ما هايلت. شربيهم قهوة. ها؟ شربيهم قهوة. لا، أحس من كثر ما اليوم قاعد أراكض شوي. برد أزيد، أيوة، أضبطهم أكثر الشكل. أنا ما بين صح؟ لا، ما قاعد تبيني. طبعا شو راح أسوي الحين عشان ما أبين إن عيني فاضية؟ أحط ايلاينر عريض من ورا، جي أشخطه. وايد أحب ايلاينر محمود سعيد بشكل. أنا صغيرة أسمع الناس كلها تستخدم. وايد أحبه وايد، بس يعني أقل دمعة. Private class، تعلمون شلون نحط على لازم، بس هذا تخيل، هذا بنات أقل دمعة اختربت الدنيا عندك، اختربت. بس ما في نفس سواده، وايد أسود. من قدام يستريح محمود سعيد دودو انه ما يسيح. عظمة على عظمة. اي حيل، عندي حب النفس هذا حيل. الحين بستخدم هذا محدد اسبريسو، اتوقع انا ماكلته المحدد، احبه، مال آلاء. احط حمرة شيفون هذه. طبعا شوفوا، اذا تبين حمرة تثبت بشفايفك فوق 5 ساعات، 6 ساعات، هذيل. يعني الحمرة اللي ثابتة ثبات يخرع يخرع. ما قلتي كلمتك. خيال، وايد حلوة، وايد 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 ثابتة ثابتة ثابتة، لو شنو تاكلين هي ثابتة بشفايفك. الحين بحط شوية بلشر وردي شي يعطينا نضارة. في بنات دازين دينا بينزل قبل العيد، للأسف لا، يعني أنا آسفة، بس أنا دايما أقول لكم هذا تخزين، أنا أخزن منه. بعدين آخر خطوة كالعادة فانيلا عهود، فانيلا عهود بس على طرف العين، وأنا على نفسي أحب أجدم، يعني حتى هني أحب أحط. أحب المنطقة تكون منورة كذي، مرتبة عندي شكل. كذي نكون خلصنا ان شاء الله. ياز لكم ال look، راح احط لكم الحين كل الادوات. Go for you, you like.